قنطرة. كاين 88 نوع تاع تمر، وفي بسكرة كاين 180 نوع تاع تمر. الله يبارك، ما شاء الله. ونقول لك انا سماو نوع تاع تمر اللي تيما قبل تحرقت هذه الجهة اكل وغابه اكل تحرقت، كي قعدت لها نخله واحدة، هذيك النخلة سموها لي تيما. وكيف زادوا ناضوا دوكا نخل شتي بكري كيعودوا عاقبين على الغابة هكا ياكلوا النخلة هذيك، يطيش التمر تاعها، يعاودوا ياكلوا ويطيشوا العلف هذاك، العلف هذاك يعاود ينوض نخله جديدة. صافي ولات هذيك غابه. ونقول لك على سماها الدشره حمراء، شفت في الصباح يعود la couleur تاع التراب ابيض، وفي كي قرب هكاك يطيح الليل تعود حمراء. وبكري كانوا يعطوا الدشره الظهراويه، تي خطراكش كعادوا هذوما الجبال شغل محوطين بيها، وهذوما les gorges عيطوا لهم بوابه الصحراء.